السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم، كيف نتمنى بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم قررت ندير واحد الجولة في هنا بالضبط في البلدة اللي كنسكن فيها وهي cicagna. تقع شرق مدينة جنوبا وبالضبط في وسط بالفونطنابونا. عدد السكان ديالها ما كيتجاوش 2400 مثلا، فيلا صغير. المهم خليكم معنا، غادي نديرو شي واحد جولة في البيستا تشيكلابلي وبالضبط في cicagna. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما قلت cicagna هي بلدة إيطالية يبلغ عدد سكانها تقريبا 2400 نسمة. هي بلدة تقع وسط بالفونطنابونا شرق مدينة جنوبا، وكتبعد عليها تقريبا 30 كيلومتر، وكتوفر على بعض الممرات المائية الرئيسية هي سيار لافانيا أو كما كنقولوا نهر انتيلا الذي يقسم البلدة إلى قسمين متميزين. ويوجد فيها نهر فالفارو بالقرب من قرية موليون اللي غادي نشوفوه. أنا دا الصور هادو من بيانيتزا. كما كتشوفوا الآن وصلنا لcicagna بالضبط للكاروجو. كما قلنا تعود أصول بلدة cicagna على انتشار المسيحية على أوروبا. الرئيس ديال الإيرلندي سان كولومبانو وإلى دير سان كولومبانو دي بوبيو. وكيرجع تاريخ بلدية cicagna إلى سيطرة عائلة مراسبين على البلدية حتى عام 1114 عندما تم دمجها في أراضي جمهورية جنوبا في وثيقة قديمة يعود تاريخها إلى عام 1143، وتم ذكرها مع الأسماء الجغرافية. الاسم ديالها بليكانيا، في الاسم ديالها كيف ما قلنا يعني في الأول كان الاسم ديالها بليكانيا، ومن بعد تحولت إلى cicagna وحاليا كتسمى cicagna. كما كتشوفوا الآن احنا فوق بونتيفيك القنطرة القديمة، وفي الجهة الأخرى كاين بونتي فيكتوريا.
كيف ما كتشوفوا صور البلدة تشيكانيا من فوق. الصور واحد الجانب من هذه البلدة، ماشي كلها، يعني الجهة الأخرى ما كتبانش. البلدة كيف ما كتشوفوا صغيرة، ما كيتجاوبش بعدد السكان تاع 2400 نسمة. دائما الدراجة الهوائية نهر بربارو اللي في هذه القرية الصغيرة ديال موليوني، اللي هو كذلك يصب في نهر انتيلا أو تيار لافانيا. رسم تذكاري ديال كريستوفر كولومبوس تشيكانيا 1892 1892.
اخواني اخواتي كتنتهي الجوله نتاع هذا النهار من بلده تشيكانيا، البلده اللي كنسكن فيها. نتمنى نكون وصلت لكم شي فكره على هذه البلده، البلده الصغيره اللي كما قلنا كتقع في شرق مدينه جنوبا، بلده صغيره كما قلنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.